صباح الخير من تايلاند. يلا نتقداو من ال supermarché ديال تايلاند. خاصني food healthy حيتاش وليت كناكل برا بزاف وغيخسر ليا الروتين ديالي. ففطرت بهذا ال protein shake فيه 33 غرام ديال البروتين. وهنا وصلت لل supermarché، خديت اول حاجة كبانت ليا الاناناس، خديت عندهم الاناناس كيحمقوا. هاد الكوكو بانت لينا حتى هي، خديناها باش نجربوها. وهنايا ساسكت قليلا قدام هاد الخضوريه وكيفاش مرتبينه وكيفاش fraîche، حمقاتني. donc دايرين ثمن واحد، انت كتاخدي شوية شوية من الحاجه. داكشي اللي درت باش نبقى ندير السلطة ديالي. وخديت some mangoes، المانغو عندهم زوين ورخيص. خديت ال banane حتى هو خاصني، خديت some avocado، مهم باش نقدر نقاد وجبات صحيه. خديت هنا ال oatmeal شوفان، وخديت من هادو اللي كيكونوا jelly juice فيه vitamins، كاين الكولاجين، كاين multivitamin، واعرين. كناخذ منهم، كناخذ واحد هكا في النهار على حسب اللي خاصني. وهنا لقيت عندهم هاد ال condensed milk، خديت منه هذا ديال الشكلاط باش نبقى نزوق به هكا شويه، كان zero fat، داكشي باش خديتو. خديت هاد الجلبانه مجمده حيتاش خاصني كنديرها مع الرز باش كنزيد من الالياف. وتمت المهمة بنجاح. انا كنصور لكم، عجبتني ال sachet مكتوبة فيها تايلاند وميكي ماوس. ومن بعد ما تشعككش مع الدراري خديت القهوه.